قول يا رب تكونوا بخير كده. ان شاء الله في فيديو النهارده هتكلم عن ال 60 minute range trading او ازاي تقدر تتداول فريم الساعه. عشان اتكلم عن الموضوع ده بشكل فعال عندي 4 محاور اساسيه هتكلم عنهم النهارده. رقم 1 هو ازاي تتداول رينج فريم الساعه. رقم 2 ايه الساعات اللي هتدور فيها على السيت اب بتاعك. رقم 3 ازاي تعمل اداره للمخاطره بشكل صحيح وانت بتتداول رينج الساعه. رقم 4 ايه شروط الدخول الذكيه بتاعتك للسيت اب. وبالتالي المحور الاول هو ازاي تتداول رينج فريم الساعه. انت هنا مش مطالب تماما انك تكون عارف البايس بتاع الديلي كاندل. طيب ليه؟ لان انت هنا بتتداول الانترا داي فولاتيليتي، او بمعنى ادق انت بتتداول التقلبات اللي بتحصل داخل شمعة اليوم، وبالتالي اثناء التقلبات دي بيكون عندك حاجات بتتكرر بشكل اساسي. انت كتريدر تقدر تستخدم التقلبات دي في انك تاخد تريد بناء على الرولز اللي انا هوضحها النهارده. وبالتالي طول ما انا بتريد الانترا داي فولاتيليتي فانا مش محتاج اي بايس. طيب محور رقم 2 ايه الساعات اللي انت هتدور فيها على السيت اب؟ بشكل اساسي الديلي كاندل هي عباره عن 23 شمعه. انا هركز فقط على 3 مواعيد او 3 ساعات. ال3 ساعات دول انا هضربهم في 2، لذلك عشان الكلام يكون بشكل كلير انا عندي ميعاد الساعه 1، الساعه 3، الساعه 9، ولكن المواعيد دي هستخدمها صباحا صباحا صباحا، وكذلك هستخدمها مساء ومساء ومساء، ولكن المواعيد دي هتكون بتوقيت نيويورك يو تي سي -4، وطبعا ده هيكون بناء على التوقيت اللي موجود في بلدك. وطبعا ميعاد نيويورك يو تي سي -4 ده بسبب التوقيت الصيفي، وطبعا ده التوقيت اللي هينزل في الفيديو. لكن لو احنا في التوقيت الشتوي الميعاد ده بيتغير، بيبقى نيويورك يو تي سي -5. طبعا اثناء ما اتكلمت عن السي ار تي انا دايما كنت بتكلم على ميعاد الساعه 9 لانه ده افضل ميعاد بالنسبه لي، بيكون فيه فولاتيليتي عاليه. لكن اللي انا علمته لك وقتها ان انت ما عندكش غير الثلاث مواعيد دول، 1 صباحا، 3 صباحا، 9 صباحا. ولكن الشيء الجديد اللي انت هتضيفه عندك هو ان انت كمان عندك 1 مساء، 3 مساء، 9 مساء بتوقيت نيويورك يو تي سي -4. دول من ضمن المواعيد اللي انت تقدر تتريد فيهم السي ار تي او ال 60 minute رينج. وبالتالي انت عندك 6 مواعيد تقدر تستخلص منهم الميعاد اللي هيكون مناسب معاك بناء على الجدول الزمني بتاعك، الجدول اليومي بتاعك، بناء على وقت الفراغ بتاعك، وتقدر تستغل الميعاد ده في انك تتريد فيه. طبعا انا هتكلم عن ميعاد الساعه 1 النهارده لان انا هكشف فيه حاجات كتير جدا دايما بتكون مغلوطه عن الميعاد ده بالتحديد، لذلك انا مهتم بشكل اساسي بميعاد الساعه 1 النهارده. طبعا الساعه 9 صباحا انا اتكلمت عنه كتير جدا وتداولت الرينج ده بشكل كتير جدا، لذلك اتوقع انت عندك فكره كويسه جدا عن الساعه 9. طيب لو انا هتكلم على اداره المخاطر اثناء تداول رينج فريم الساعه، لازم تفهم كويس ان انت هنا كديفلوبينج تريدر او كنيو تريدر او بتحاول تتعلم التريدنج وانت لسه في المراحل البدائيه الاولى، فانت عندك 6 مواعيد. هل لما انا بقول لك انت معاك 6 مواعيد تقدر تلاقي فيهم تريد، هل ده معناه ان انت تتريد ال6 مواعيد؟ اكيد لا. ولكن اللي انا عايز اوضحه لك هنا، لو انت استخدمت ميعادين فقط داخل نطاق اليوم بريسك 0.5%، استهدافك 1%، انا بوعدك انت هتعمل احسن من 99% من الناس اللي موجوده على السوشيال ميديا. وهو ده اللي انا بوصله، ان انا هنا مش بحاول اعلمك تكون غني، مش بحاول اعلمك تكون ثري، ولكن انا هنا بعلمك حاجات فيري ستراكشرال لو انت طبقتها بشكل دقيق كل يوم ده هيساعدك انك تستغنى عن وظيفتك المهنيه خلال سنه ونص لسنتين بناء على المعلومات اللي هتتقدم النهارده. لذلك لو انا هخاطر بنص في المية في ميعاد الساعه 1، استهدافي 1% كريسك تو ريورد، فده شيء ممتاز جدا. ولكن لو السعر ضرب لي ستوب، خلاص انا معايا تريده ثانيه خلال ال5 مواعيد المتبقيين معايا، اقدر استغل ميعاد زي الساعه 3 او الساعه 9 واخاطر بربع في المية، استهدافي 0.5% فقط لا غير. لو التريد كانت في صالحي انا رجعت الخساره بتاعتي، لو التريد ما كانتش في صالحي فانا خسرت اقل من 1% خلال نطاق اليوم. طبعا ونفس الكلام انت هتعمله في حاله ان انت كسبت. يعني لو انت دخلت بنص في المية والتريد جابت الهدف وانت شايف ان في فرصه كويسه جدا معاك الساعه 3 او الساعه 9، انت هتخش التريد الثانيه ولكن بريسك 0.5% فقط مش 0.5%. ليه؟ لان انت اوريدي خلاص عملت الارباح بتاعتك من اول تريد، لكن انت شايف في فرصه قدامك كويسه بناء على الموديل بتاعك، لذلك لو انت حطيت فيها ريسك 0.5% فانت اوريدي هتحقق 0.5% بمعدل 1.5% كمكسب خلال اليوم. تعال نفترض لو انت دخلت 2 تريد خلال اليوم في 5 ايام تداول، فانت معاك 10 تريد. لو انت بتخاطر بنص في المية لكل تريد، وتعال نفترض انك خسرت 5 تريد في الاسبوع ده، عايز تفهمني
ان على نهايه الاسبوع انت هتكون خسران؟ مستحيل، لان الموضوع هنا كله يندرج تحت مبدا الماس او الرياضه. لو انت فاهم رياضه كويس وبتطبق الرولز اللي انا بتكلم عنها بخصوص الريسك مانجمنت، انا بوعدك ان انت هتكون اوريدي بروفيتبل. لذلك انا دوري كمنتور او اديوكيتور ان انا اوصل لك الريسك مانجمنت السليم اللي انا لازم اعمله عشان اوصل للبروفيتابيلتي على نهايه الاسبوع او نهايه الشهر. لذلك اي تصرف بشكل خاطئ انت هتعمله ثق تماما ان الغلط هيكون من عندك. يعني ما ينفعش تخش تريد الساعه 1 بنص في المية تخسر، تقوم تدور على الساعه 3 او الساعه 9 وتخلي الريسك 1%. وده للاسف اللي اغلب الناس بتعمله، ان انا خسرت نص في المية فازاي ارجع الخساره، لان هو مش بيفكر ان هو يعمل ارباح. هي دي الفكره، انت مش بتفكر تعمل ارباح، انت بتفكر ترجع الخساره، في حين ان الخساره في حد ذاتها ده شيء طبيعي جدا. ليه؟ لان الفلوس في الاكونت بتاعتك هي عباره عن عمليه شبه عمليه التنفس. هل وانت بتتنفس ينفع تاخد حاله زفير فقط؟ هتموت. طيب لو خدت حاله شهيق فقط هتموت. لذلك لازم يكون في بالانس دايما ما بين الشهيق والزفير. نفس الفكره، انا بعلمك ازاي يكون في بالانس في الاكونت بتاعك ولكن بشكل هيلسي، بشكل صحيح، بدون ما ياثر عليك في السيكولوجي. لذلك لو انت خسرت تريد بنص في المية على طول الريسك بتاعك بينزل للنص مش بيزيد للضعف. وهي دي الفكره، ان انت لازم تفهم كويس ان مكسب الفلوس وخساره الفلوس في الاكونت بتاعك ده شيء نورمال، ده شيء طبيعي، ده شيء عادي. لكن الفكره كلها لما انت بتيجي بتخسر بتتعامل مع الخساره دي ازاي. اتمنى اكون وصلت موضوع الريسك مانجمنت بشكل سليم. لذلك خليني ادخل على المحور الرابع وهو شروط الدخول الذكيه للسيت اب، ولكن انا هنا هتكلم على الشرط. زي ما انت شايف انا عندي ميعاد الساعه 12 صباحا، ميعاد الساعه 1 صباحا، وبالتالي المواعيد اللي قدامك دي هي مواعيد الساعه 1 صباحا بتوقيت نيويورك UTC-4. الشيء اللي انا عايزك تفهمه ان دايما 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 ميعاد الساعه 1، لمعلوماتك انت هنا لازم تكتب ميعاد الساعه 1 بيكون ريفرسال موديل او موديل انعكاسي. يعني بكل بساطه اثناء التايم ويندو اللي موجود قدامك انا بحدد اعلى قمه، بحدد ادنى قاع. زي ما انت شايف قدامك هنا دي اعلى قمه، ده ادنى قاع. الموديل هنا ده دايما بيكون موديل انعكاسي للاتجاه. ليه بيكون موديل انعكاسي؟ انا عايز اعرف ليه الموديل بتاع الساعه 1 دايما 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 بيكون موديل انعكاسي. ولازم افهمك حاجه، لما اقول لك دايما موديل انعكاسي ده معناه الشيء اللي انا عايز اشوفه عشان ادخل تريد. باي ديفينيشن ان انت في بعض الاحيان بتلاقي الساعه 12 كانت ماشيه في شكل ترندنج او شكل صاعد، تيجي الساعه 1 تسحب القاع وتلاقي السعر مكمل في الاتجاه ما انعكسش، او سحب القمه وكمل للاعلى ما انعكسش. انا هنا بتريد الكونديشنز دي؟ لا. عشان كده انا بقول لك دايما انا عندي رولز. لو انا هستخدم الساعه 12 صباحا كتحديد اعلى هاي، تحديد ادنى لو، لازم الموديل ده يكون موديل انعكاسي. يعني السعر ياخد القاع بالشكل اللي انت شايفه ده ينعكس للقمه. اي حاجه غير كده بخصوص الساعه 12 انا مش بتداولها. ليه بقى؟ ليه؟ لان الساعه 12 هي الفيرست برنت للترو اوبن بالنسبه لليوم. يعني دي اول شمعه تم طباعتها ولكن بالميد نايت اوبننج وهو الساعه 12. في الحاله اللي قدامي هنا الماركت دي اول طباعه ليه، وبالتالي انا ما فيش اي نوع من انواع الترند اللي انا اقدر اعتمد عليها. ليه؟ لان دي كانت نهايه اليوم السابق عند الشمعه اللي موجوده هنا، دي شمعه الافتتاح لليوم الجديد بناء على الميد نايت اوبننج. وبالتالي اي شيء قبل الساعه 12 دي شمعه الساعه 11:59 PM وهي شمعه الاغلاق. اي حاجه في البرايس اكشن خلاف ذلك انا مش بعتمدها تماما. وبالتالي لو جينا هنا عند شمعه الساعه 12 فلو تاخد بالك سعر الافتتاح بتاع الشمعه دي هو اوريدي فاليو او قيمه. لما السعر يكون بيتم تداوله فوق السعر ده فانا في اوفر بوت كونديشن. طب لما السعر يتم تداوله تحته اذا انا في اوفر سولد كونديشن. الاوفر بوت والاوفر سولد كونديشن انا حكمت عليهم منين؟ ليه انا قلت ده؟ لان انا اوريدي تحت الفاليو او تحت القيمه اللي السعر افتتح عندها بدايه تداولات اليوم الجديد. لذلك لما يكون عندي قمه الساعه 12 صباحا لحد الساعه 1 وعندي قاع كمان، اول شيء انا بستناه الساعه 1 دخلت السعر هيعمل ايه؟ زي ما انت شايف السعر اوريدي نزل، خد القاع اللي موجود هنا وكون لي اللو او القاع بتاع شمعه الساعه 1. خليني اعمل لك زوم. لاحظ ان بعد ما السعر خد القاع بالشكل اللي انت شايفه ده عمل لي ماركت ستراكشر شيفت. بعد ما عمل لي ماركت ستراكشر شيفت السعر كون لي فير فاليو جاب بولش او فير فاليو جاب ايجابيه. ولاحظ الجاب اللي اتكونت هنا كانت بناء على الدايركشنال موف او الدايركشنال بايز
انا مش حابب اقول كلمه بايظ لان انا قلت لك ان انت بتتداول من غير تحيز، وفي ناس فاهمه التحيز ده بشكل غلط. يعني كلمه التحيز في حد ذاتها هي معناها ان انت يكون عندك راي في الحركه، شكل للحركه، انت منتظر شيء يحصل في الحركه، وبالتالي الانتظار بتاعك ده مش لازم دايما يكون صح. ولكن لو انا هساعدك انك تبني تحيز بشكل صحيح، طيب انت اوريدي تحت الميد نايت اوبننج، السعر سحب قاع شمعة الساعه 12، السعر الصاعد عمل لك ماركت ستراكشر شيفت، اثناء ما عمل ماركت ستراكشر شيفت عمل لك ديسبيسمنت بقوه، الديسبيسمنت ده كان ديسبيسمنت ايجابي في اتجاه التحيز بتاعك، ناتج الديسبيسمنت ده السعر كون لك فير فاليو جاب، لذلك دي هتكون الانتري بوينت بتاعتك بكل سهوله. وانس ان السعر اغلق بالشمعه اللي موجوده هنا وهي بشمعه باللون الازرق، السعر اتريد شمعه الثانيه، في الشمعه الثالثه السعر عمل لك تشينج ان ستيت اوف ديليفري والسعر انطلق بقوه للاعلى. طبعا اللي عايزك تاخد بالك منه، الستوب لوس هيتحط تحت قاع الشمعه اللي موجوده هنا، الليميت انتري بتاعك هيكون هنا، الفاينل تارجت هيكون بتاعك هنا. هل انت تضمن الحركه بتاعت الماركت؟ لا، ما تضمنهاش، وانا كمان ما اضمنهاش. لذلك انا لازم دايما طول ما انا ماشي في الحركه لازم اضمن ان انا احجز جزء من الارباح. لذلك اول سؤال منطقي هيجي في دماغك، فين اول جزء احجز عنده الارباح؟ سهله، مش دي الانتري بتاعتك؟ ده الماركت شيفت. فين اول سوينج لو ظاهر قدامك على الشرط؟ هتلاقي ان مفيش غير السوينج لو اللي ظاهر قدامك بالشكل ده، وده الفاينل بتاعك كدرو اون ليكويديتي. لذلك اول جزء من الارباح هيكون هنا، اخر جزء من الارباح هيكون هنا. طبعا لو انت اوريدي مش بتستخدم الليميت اوردر فانت بتستخدم الماركت بشكل غلط. لذلك تعالى اديك مثال افتراضي، تعالى نتخيل انت داخل الصفقه دي من هنا بستوب لوس $5 فقط لا غير، زي ما انت شايف الريسك تو ريورد 3-1، ده الفاينل تارجت هيكون. لذلك من الانتري هنا للستوب لوس هيكون $5، من الانتري هنا للتارجت النهائي هيكون $15. مجرد ما السعر اتحرك من هنا لحد الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، السعر اوريدي هيكون على الاقل حقق $7-8 في الجزء من الصفقه. سهله جدا، الجزء ده بيضمن لك وبيدفع لك ثمن قعدتك قدام الشرط مهما كان صغير مهما كان قليل. لذلك لو انت حجزت على الاقل $3-4 كجزء من الصفقه وسبت السعر يتحرك للاعلى استهدافا للقمه اللي موجوده هنا، هتلاقي المحصله النهائيه هتكون $12 بدل $15. ليه؟ لان انت اوريدي قفلت جزء من الصفقه هنا، فالمحصله هتكون $5 ل $12 بدل $5 ل $15. طبعا المثال اللي انا بديه كاماونت اوف ماني ده بالنسبه لحد لسه بيبتدي تريد ده رقم كبير جدا، لان انت هنا بتعمل حاجات انا بقولها لك اهو 99% من اللي موجودين على السوشيال ميديا مش بيعرفوا يعملوها. anyway خليني ادخل على المثال اللي بعده. لو تاخد بالك انا عندي هنا الساعه 12 بي ام لحد الساعه 1 بي ام. طبعا الميعاد المسائي لتداول الساعه 1 ده ميعاد مختلف لان بيبقى ليه رولز مختلفه. طبعا اول حاجه زي ما علمتك انت بتحدد الهاي بالشكل ده، اللو بالشكل ده بتاع رينج الساعه 12 للساعه 1. لذلك داخل التايم ويندو اللي موجود هنا دي اعلى قمه ده ادنى قاع، ولكن الشيء اللي انا هتكلم عنه دلوقتي ممكن يكون صعب عليك في البدايه لانك تفهم ده، ولكن يعني الحل الوحيد انك لازم تعيد الفيديو اكتر من مره لو انت واجهت مشكله، لان انا هتكلم بالتفصيل ولكن احنا كبشر استيعابنا بيكون مختلف. لذلك ده مش هيكون عيب فيك، ده مش دليل انك ما بتفهمش، ولكن ده دليل انك محتاج اعاده وتكرار عشان توصل لك المعلومه بالشكل الصحيح. طيب عشان اتريد رينج الساعه 1 انا في رول مهم جدا جدا انا بستخدمه هنا، وهو ايه الرول ده؟ بكل بساطه ان انا ببص على المورنينج سيشن. المورنينج سيشن بتبدا الساعه 9:30 صباحا بتوقيت نيويورك، تنتهي الساعه 11 صباحا بتوقيت نيويورك، وبالتالي اول شمعه تم طباعتها هنا كانت بدايه افتتاح جلسه نيويورك، اخر شمعه تم طباعتها الساعه 11 كانت اغلاق نيويورك. وبالتالي عشان انا اقدر اتريد الرينج ده بدايه من الساعه 1 وابتدي ادور على السيت اب، لازم افهم كويس المورنينج سيشن عملت ايه او المورنينج ترند كان بيبقى عامل ايه. طيب ده بكل بساطه ليه؟ لان ميعاد الساعه 1 بي ام بيبدا من بعده الساعه 1:30 ميعاد النيويورك بي ام سيشن رينج، وميعاد البي ام سيشن رينج دايما بيكون ليه تو كاركترستكس او ليه وظيفتين، يا اما هو هيكون كونتينيويشن للحركه او للترند اللي كان عندي اثناء المورنينج سيشن، يا اما هيكون ريفرسال باترن للي حصل في الاي ام سيشن. وبالتالي خليني اسالك سؤال، الاي ام سيشن بالمنظر اللي انت شايفه ده ايه الترند الغالب في الحركه وايه الشكل اللي كان غالب في الحركه؟ في ناس هتقول انا مش شايفه حاجه، في ناس هتقول هو هاي ريزيستنس ليكويديتي ران. خليني اتكلم عن الصوره بشكل واضح عشان الناس تفهم. لاحظ ان انا عندي في الفتره بتاعت الاي ام سيشن انا كان عندي هنا قاع، دخلت الاي ام سيشن عملت فيك موف او الجودة سوينج، ومن بعدها السعر نزل بشكل اجريسيف خد القاع السابق، بعدها السعر كون لي قاع الاي ام سيشن
صعد للاعلى، هل السعر قدر ياخد القمه اللي موجوده هنا؟ لا. السعر بعد انتهاء الاي ام سيشن ودخلنا في النيويورك لانش، السعر نزل بشكل اجريسيف وخد القاع اللي موجود هنا، وبالتالي المورنينج ترند اللي كان ماشي هنا كان بيرش ترند، وبالتالي الحركه اللي ساريه في الاي ام سيشن كانت حركه هابطه. السعر بيكسر قيعان زي ما انت شايف وبيحصل قدامك، والسعر بيكنسل او بيجنور ان هو يكسر القمم، وبالتالي الحركه اللي موجوده في الاي ام سيشن هي عباره عن حركه هابطه. طبعا السعر صعد للاعلى، كون لي ريلاتيف ايكوال هاي داخل الاي ام سيشن، وده اللي يخليك ممكن تشك داخل البي ام سيشن ان ده ممكن يكون فاليد ريلاتيف ايكوال هاي ممكن تستهدف في البي ام سيشن، ولكن انا هقول لك ازاي تعمل اجنور للفكره اللي موجوده هنا، بما ان ركز هنا، بما ان الاي ام سيشن كانت ماشيه في داون ترند. خليني اعمل زوم. زي ما انت شايف ده التايم ويندو بتاعك، ودي اول شمعه تم طباعتها الساعه 1. لو السعر نزل خد القاع اللي موجود هنا في بدايه الساعه 1، افهم كويس ان الريلاتيف ايكوال هاي اللي كانوا موجودين في الاي ام سيشن هنا كانوا هيكونوا درو اون ليكويديتي، ولكن انا عرفت منين ان ده هيكون كونتينيويشن موديل للي حصل في الاي ام سيشن او هيكون حركه استكماليه للهبوط؟ بكل بساطه ان السعر صعد للاعلى لكود قمه الساعه 12 في الاول زي ما انت شايف هنا. وانس ان السعر صعد بقوه للاعلى خد القمه بتاعت الساعه 12 هنا، لازم تبتدي تراقب السعر وتشوف هل السعر هيكون كونتينيويشن موديل ولا لا. طيب انا اعرف ده منين؟ بكل بساطه لاحظ السعر عمل لك هنا ماركت ستراكشر شيفت عند القاع اللي موجود هنا، في نفس التوقيت السعر حول لك الشمعه اللي موجوده هنا لتشينج انستيتيوت ديليفري، وده حصل في الشمعه اللي موجوده هنا. وانس ان السعر عمل ده، اي ريفير للاوردر بلوك او اللي تشينج انستيتيوت ديليفري اللي موجود هنا هيكون بوتنشال ايديا لان انت ممكن تدخل شورت استهدافا للقاع اللي موجود هنا وهو قاع الساعه 12. وزي ما انت شايف السعر اوريدي وصل لي مره، الثانيه، الثالثه، ولكن في الاخر السعر انهار وخد الريلاتيف ايكوال لو كهدف اول لحركه السعر، ومن بعدها السعر نزل بشكل اجريسيف بالشمعه اللي موجوده هنا لكود القاع بتاعه شمعه الساعه 12. وطبعا زي ما انت شايف الريسك تو ريورد كان 1-3. طبعا الفيديو ده فيه كميه معلومات كتيره جدا، لو انت ما كنتش حريص على انك تكتب المعلومات المهمه او المعلومات الجديده بالنسبه لك، فثق تماما انت بتضيع جزء كبير من فكره انك تبقى متداول ناجح، لان انت هتفوكس على الفلوس، انت هتفوكس على الاستراتيجيه ومش هتفوكس على الميكانيكس اللي بتحصل من الماركت، وده اللي بدوره هيخليك داخل في الماركت وانت مش عارف هل السعر هيروح يتحرك هنا ولا لا، هيخليك خايف انك تخسر فلوس، هيخليك دايما عايز تخش تعمل ارباح، في نفس التوقيت هيخليك تتعامل بشكل اجريسيف مع الخساره، لان الخساره بالنسبه لك هتكون غير مقبوله. والسبب الاول والاساسي في عدم تقبلك للخساره هنا هو عدم وعيك، عدم فهمك بحركه السوق، ليه السعر بيتعامل بالشكل ده، ليه السعر بيتصرف بالبيهيفير ده، وهيخليك دايما مايل انك تخش تريد ورا تريد، تعلي في الليفرج بتاعتك مره ورا مره، وده هيؤدي بيك الى خساره الحساب. طبعا انا عايز اختم بشيء مهم، انا اتكلمت عن 6 مواعيد، لما انا اتكلمت عنهم ده مش معناه انك تتريد ال6 مواعيد، فقط اختار ميعاد او 2 بالكتير بناء على الوقت اللي انت هيكون متاح معاك تكون فيه موجود قدام الشرط. الريسك بتاعتك ما تزيدش عن 0.5% بالنسبه للتريد. تاني حاجه، مش معنى ان انت اخترت ميعاد او 2 من ال6 مواعيد دول ده معناه ان لازم الماركت يوفر لك صفقه كل يوم بناء على الميعادين دول، لا. لذلك لو انت اخترت ميعادين زي الساعه 1 صباحا و3 صباحا ممكن تقعد يوم كامل السعر ما يوفر لكش اي سيت اب. هل ده شيء عادي؟ هل ده شيء طبيعي؟ طبيعي وعادي جدا، ولكن تاني يوم، ثالث يوم، رابع يوم، خامس يوم، انا متاكد بنسبه 100% ان انت هتلاقي سيت اب بناء على المواعيد اللي انت اخترتها على حسب وقتك الفاضي. وبشكل عام اي ميعادين انت اخترتهم، ركز هنا، اي ميعادين انت اخترتهم بنسبة 90% انت هتلاقي 3 تريد في الاسبوع على الاقل. ده ختامي بالنسبه للمواعيد. بالنسبه للريسك، لو انت ديفلوبينج تريدر ولسه بتحاول تتعلم التريدنج جديد، مستحيل الريسك بتاعك يزيد عن 0.5%. ليه؟ لان انت قدامك 6 مواعيد زي ما انا اتكلمت معاك، فبالتالي انت عارف المواعيد المتاحه بالنسبه لك كتيره جدا، فانت فرصتك ان انت تعمل اكسبوجر لنفسك، تعرض نفسك للماركت هتكون كبيره جدا خلال ال6 مواعيد او ال6 ساعات اللي انا اتكلمت عنهم. وبكده انا انتهيت من محاضره النهارده. انا بتمنى لكم التوفيق وبتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.